راديو سيس تونس، الراديو اللي يسمعك. عسلامة، مرحبا بالناس اللي اختارت الفريكونس بتاعنا تسمع فينا على 97.2 اف ام. كيما عودناكم باش تلقاونا كل نهار من الاثنين للجمعة 9 على موجاتكم، موجة راديو سيس تونس، مع اخر عروض الشغل والمناظرات. نبدو مع المناظرة الأولى اللي تم المندوبية العامة للتنمية الجهوية، اللي تنتدب مهندس أول اختصاص هندسة مدنية للعمل بالمندوبية العامة الجهوية. كنت تحب تشارك في المناظرة هذه يلزمك تكون ما تجاوزتش 50 سنة على الأقل، ومتحصل على الشهادة الوطنية لمهندس أو شهادة معادلة. كنت توفرت فيك الشروط تتعمل الاستمارة اللي موجودة على موقع المندوبية العامة للتنمية الجهوية www.cgdr.net.tn، وتبعثوهم عن طريق بريد مضمون الوصول على عنوان المندوبية العامة للتنمية الجهوية 25 مكرر نهج صدر بعل لفيت 1002 تونس قبل 25 فيفري 2013. والأكثر التفاصيل تنجموا تكلمونا على 71 885 800، ولا تدخلوا على صفحتنا الرسمية على الفيسبوك راديو سيس تونس، وين تلقاو آخر عروض الشغل والمناظرات. خليكم معنا نسمعوا الأغنية هذه وراجعين. رجعنا لكم مستمعينا ومواصلين مع وزارة أملاك الدولة والشؤون العقارية اللي تفتح مناظرة خارجية بالملفات الانتداب تقنيين بالسلك التقني المشترك للإدارات العمومية، اختصاص قيس الأراضي ورسم الخرائط التوبوغرافيا. كنت تحب تشارك في المناظرة هذه يلزمك تكون ما تجاوزتش 40 سنة على الأقل، ومسجل بمكتب التشغيل والعمل المستقل. تعمل الاستمارة اللي موجودة على موقع www.medaf.gov.tn، وتبعثوا مطالبكم عن طريق بريد مضمون الوصول على عنوان الضبط المركزي بوزارة أملاك الدولة والشؤون العقارية 19 شارع باريس تونس. ما تبدلوش الموجة 97.2 اف ام. راجعين نختموا مشوارنا التشغيلي مع وزارة الدفاع لتفتح مناظرة لانتداب جنود ذكور متطوعين لفائدة جيش الطيران، وعمرك ما بين 18 و 23 سنة، وطولك ما يقلش على 167، ومستواك التعليمي ما يقلش على سنة سادسة أساسي، ومتحصل على شهادة الكفاءة المهنية، اختصاص لحام صحي، بناء، نجارة الألمنيوم، حدادة، كهرباء، طبخ، كهرباء السيارات. حضر الملف متاعك قبل 10 مارس 2013، وتبعثوا عن طريق السيد آمر المركز الأول للتدريب بجيش الطيران القاعدة الجوية بالخروبة 7011 بنزرت، أو إلى السيد آمر مركز الثاني للتدريب بجيش الطيران القاعدة الجوية بجبس مطماطة الجديدة 6044 جبس. كان خلطوا علينا توا وما سمعتوناش ل 71 885 800 على ذمتكم، ولا تنجموا تعودوا تسمعوا على صفحتنا الرسمية على الفيسبوك راديو سيس تونس. قبل طلب تقولكم بسلامة وفي أمان الله.